السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم، ازيكم وحشتونا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم أخوكم مصطفى من فيديو النهاردة. الحمد لله بدأنا نسلم الحمام اللاحم النهاردة السبت. احنا كنا عاملين فيديو البيع يوم الأربع. انتظرنا لحد ما الناس اللي هي كانت طالبة حمام نعطيهم فرصة. النهارده السبت ده اخر فرصه طبعا للناس ديت، لان انا بعت لمعظم الناس اللي هي كانت طالبه حمام اللي عايز كلمني. وطبعا في ناس بتكون صرفت نظر، في ناس دفعت حولت، عشان يعني الناس الجده حولت على فودافون كاش، وفي ناس شحنا لهم الحمام، وفي ناس طلبت الحمام وقالوا احجز لنا كذا وكذا. طبعا له هنحول سعر الحمام بكره اللي هو على النهارده السبت، وما يعني اللي لسه ما حولش فهنعتبر ان هو ما قالناش حاجه. لكن هو مش ده موضوعنا اللي هو ان احنا سلمنا الحمام لاول واحده اللي هي الست ام عبد الرحمن من القاهره. سلمناها القص رقم 13 اللي هو كان في المكان ده. طبعا الذكر الرومي ده اللي هو كان اخد النتاية اللي هي برضو اللي هي خدتها ام عبد الرحمن اللي هي كانت رقم 5، كانت في المكان ده. تمام. وبعدين انا جوزته ذكر تاني من نفس المكان، فهو الذكر ده اللي كان اخد النتاية. فالذكر ده شاطر ما شاء الله، لقى عروسة جديدة اهوت. احنا خدنا النتاية التانية لان مستواها كان عاجبنا. ده مستواها برضو هو بينقي اللي يليق بيه، هو حجمه محترم، فبصراحة هو يزين مختار يعني. لسه طبعا بيعششه. هو خد العش ده، ما صدق ان هو لقى الباب ده فاضي، فاخد النتاية ودخلوا المكان ده. فالفكرة ان هو انا عندي الحمام الشباب زي ما انت شايف، وفي حمام بيستنى بس العيون عشان ياخدها، الحمام اللي هو السايب ده. المهم ان احنا بنعرف الناس اللي هي كانت حاجزه وما دفعتش ان احنا هنبيع الحمام للناس اللي احنا ناس كانت طالبه برضو، واحنا قلنا لهم الحمام اتباع. فهنعتبر ان اللي هو ما حولش فلوس ان هو ما اشتراش، او ان هو رجع في كلامه، وهنبدا نبيع للناس اللي هي كانت طالبه وقلنا لهم انتظروا. احنا دلوقتي هنسيب لكم جزء من اللي انا صورته لام عبد الرحمن اللي هي وانا بسلم لها الحمام وبشحنه في الكرتونه، طريقه فتح الكرتونه ازاي، وطريقة تسليم الحمام عن طريق فيديو عملناه لها ازاي، عشان سلمناها الحمام بكل امانة. وازاي ان انا نقلت الزغاليل، كان هنا زغاليل الصبح مع القص، وازاي انا وحطيتهم تحت قص كان فائز في نفس النهاردة برضو. لكن هو مش نفس العمر، لكن هنراعيه برضو ونشوف هو عامل ازاي. طيب هسيب لك دلوقتي جزء من تسليم الحمام اختنا ام عبد الرحمن. دول رقم 5 ام عبد الرحمن هم، بسم الله ما شاء الله. هعلم لك العلامة اللي هي الحمراء دي، خلي الاتنين يبقوا بعلامة زرقاء، تمام، عشان تعرفي تطلعيهم. يبقى دول هعلمهم بعلامة زرقاء، ورقم 13 هعملهم بالعلامة الحمراء. ماشي. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك لك فيهم. اول حد هنسلمه ام عبد الرحمن، لان ام عبد الرحمن بتستنانا من زمان. يمكن بقالي ام عبد الرحمن حوالي 6 شهور ولا 5 حاجه زي كده يعني، مش فاكر بالظبط يعني. كتر خيرك، كتر خيرك ان انت انتظرتينا المده دي كلها. لما تعلمهم العلامه واضحه اهي. تمام كده. واضح ان الذكر كان متعلم بعلامة حمراء قبل كده وفوقها الازرق يعني. القص التاني اهو ام عبد الرحمن رقم 13 اهم. بسم الله ما شاء الله. هم علمتهم من راسهم برضو بس بالعلامة الحمراء عشان تعرفي تطلعي دول من دول. تمام. ده افتكر وانا بصور الفيديو كان بيض. حاول بقى يعني ايه ننقلهم، ربنا يعيننا ونلاقي لهم حاجه ننقلهم تحتها. اهم يا عم عبد الرحمن، بسم الله ما شاء الله. الزغاليل متلبنه كويس، ده اللي يهمنا. والزغلول التاني
تاني. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. اهو طاجن لسه نضيف، يعني هم فاقسين كل امبارح. تمام. عندي هنا القص ده مطلع الحلول اهو، والبيضة التانية نقرة بتطلع قريب، يعني هتطلع يمكن النهاردة. مفيش عندي حاجة مناسبة ان انا احط معاها الزغلولين دول اللي هم فاقسين امبارح غير هو ده. طبعا هحطهم واتابعهم اهو، يعني ايه مضطر، يعني ما ينفعش يسافرهم. لو ينفع يسافرهم، لان الحمام اللي انا شحنه ده رايح القاهرة، لو حد جنبي ممكن اديله الزغاليل دي. ان شاء الله انهم ياكلوهم. دول الزغلولين اللي هم كانوا فاقسين تحت القص اللي خدته ام عبد الرحمن، اللي هو القص رقم 13. دول انا لقيت الزغاليل دي فقسه النهارده، كان فيهم بيضه ما فقستش، دلوقتي فقست، لكن دول طبعا سابقين بيوم. شفت اليوم بيفرق قد ايه يا جماعه؟ ده يوم بس، يوم واحد. لكن هشيل دول طبعا عشان دول ما يموتوش، لان لو سبتهم معاهم في فرق. هسيب دول بقى الاهالي ياكلوهم، وهحط دول هنا ساعتين بس. الاهالي دي تدفيهم، ده القص ده زاجل، هسيبهم الاهالي دي تدفيهم بس عشان ياخدوا الدفا، بس مش عايز اكتر من كده. لمدة ساعتين او 3 ساعات ولا حاجة. طبعا هيجوعوا مش هياكلهم، لان برضو الكبار هم اللي هياكلهم. لو اكلهم خير، لكن لو ما اكلهمش هنرجعهم تاني هنا برضو ياكلهم، وبعد كده اشيلهم. لو مجرد ما احطهم لدول هم اللي هياكلهم مش الصغيرين دول، فبرضو مش هخليهم مع دول. ونحاول كده ان ما كانش ابدا اكلهم يدوي يعني. دي الكرتونه انا مفتحها كده من الاربع ناحيات. تمام. طبعا هكتب عليها من فوق كده الرقم، ارقام التليفونات والاسم، او ارقام التليفونات بس، مش مهم الاسم، هو يطلب الارقام اللي على الكرتونه السواق. تمام. فتحها كده من الاربع ناحيات. طبعا انا حطيت فيها القص الاولاني اهو، القص الاولاني اهو جوه. تمام. بس احط فيها القص التاني. هم يا عم عبد الرحمن الاربع حمامات جوه اهم قصين. تمام. داخل الكرتونه. طبعا هو الحمام اللحم كده عدواني، هيقعدوا يضربوا في بعض كده لحد ما يوصلوا. بكده اكون خلصت موضوع فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش، وفعل زر الجرس علشان يوصلك باقي فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.